عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في سلسلة شهوة روعة مع فاتحة. اليوم رجعت لكم بوصفة كيكة رائعة اقتصادية وفي المتناول وراقية. غادي تحمر لكم وجهكم قدام الضياف. غنديروا فيها غير جوج حامضات، غير بالحامض والماء يعني والبيض، يعني مفيهاش المقادير كثيرة لكنها كتجي رائعة وخفيفة. ألذ منها من كاين. غادي تعجبكم وغادي تحمر لكم وجه قدام الضياف. وما تنساوش اخواتي اللي كيشوف الفيديو او القناه اول مره، مرحبا به. وما تنساوش تخليوا لي تعليقاتكم واللي كتشجعني دائما تبارطاجيو الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده على الجميع. ونعطيكم وصفات اخرى بحول الله. دابا على بركه الله غادي نبداو بطريقه التحضير والمقادير هاد الكيكه الرائعه اللي كتحمق صراحه. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجوا المقادير. عندي هنايا واحد 5 البيضات متوسطين درجه حراره المطبخ. غادي نحتاجو عندي هنا واحد الكاس وربع ديال الماء دافي، جوج حامضات. غادي نحتاجو 250 غرام ديال الدقيق. غادي نحتاجو خميره الحلوى 16 غرام فاني، واحد جوج معالق ديال النشا اللي مع الدقيق. وغادي نحتاجو ايضا واحد 200 غرام ديال السكر حسب الذوق اخواتي، وعلى حسب النسبه ديال الحامض، واش حامض بزاف ولا لا. وبطبيعه الحال غادي نحتاجو ايضا واحد نص كاس ديال زيت الزيتون او زيت نباتي، 60 ملل ما يعادل نص كاس ديال العنبه. دابا على بركه الله غادي نبداو. عندي هنايا بياض البيض اللي غادي نطلعوه بحال الثلج مع واحد الرشه ديال الملح. دائما كان اخواتي كنعملوا رشه ديال الملح مع في الحلويات باش كتخرج لنا داك المذاق ديال الحلاوه. دابا غندوزو لصفار البيض. ضفت ليهم قشور ديال جوج حامضات والسكر والفاني، وغادي نضربوهم واحد دقيقه حتى ينسجم لنا هذا الخليط هذا. يعني واحد الكيكه اللي هي بسيطه بزاف، ما فيهاش المقادير، ما فيهاش لا حليب لا مشتقات الحليب لا ياغورت لا حتى شي حاجه. ولكن يعني صدقوني راه المذاق ديالها كيجي رائع رائع، يعني اقتصاديه وفي المتناول وتحمر لكم وجهكم قدام الضياف. غادي نضربوا هذا الخليط هذا. يعني دائما عودتكم الكيكات البساط وراقيين في نفس الوقت. غادي نضربو من بعد غادي غنضربو هاد صفار البيض مع السكر حتى غادي يبدا يبهت واحد شويه. غادي نضيفو عندي العصير ديال جوج ليمونات حامضين صغار. غادي نضيف ليهم داك النسبه ديال الماء دافي، خاصكم يكون الماء دافي. وغادي نضيفو نصف كاس ديال زيت الزيتون او زيت نباتي، يمكن لكم تضيفوا حتى اقل من نصف كاس، ماشي مشكل. من بعد غادي نشدو هاد الخليط، غادي نصبو على صفار البيض والسكر وغادي نحرك. غادي نحركو بواحد الضراب كهربائي يدوي غير ينسجم لنا هاد العناصر هذه. صافي بارك عليه. دابا غادي نضيف النواشف. غادي نضيفو الدقيق اللي عملت معاه جوج معالق ديال النشا، وغادي نضيف ليه خميره الحلوى ديال 16 غرام من فئه 16 غرام. ومن بعد غادي نغربلو على هذا الشكل. ضروري النواشف اخواتي كيتغربلوا باش كيجينا داك الكيك مهوي وكيجي طالع. يعني التزموا المراحل والمقادير كيف ما كنوريكم مرحله بمرحله، وان شاء الله راه غادي يعجبكم. سبق لي وقدمت لكم العديد ديال الكيكات اللي نالت بزاف ديال الاعجاب ديال الاخوات وناجحين 100%. من بعد غادي بعد ما خلطت الخليط كينسجم لنا، غادي نبدا نضيف في المرحله الاخيره بياض البيض. غادي نضيفوا بياض البيض شويه بشويه، وحنا كنضيفوه حنا كنحركو حتى غادي نسجم لنا هذا الخليط هذا. دائما كنعملوا حركات من الاسفل الى الاعلى. هاد الكيكه هذه حطيتها طلب العديد من الاخوات، قال لك شحال هادي ما بقيت نزلت لهم كيكه. هاد الايام نزلت لكم وصفات مغربيه ان شاء الله. انا عوده في المطبخ المغربي العريق ان شاء الله. مازال غادي نقدم لكم ان شاء الله وصفات اللي غادي تنال اعجابكم. غادي نخلطو كيف ما قلت لكم شويه بشويه من الاسفل الى الاعلى باش الكيك ديالنا باش من هاد العجين هذا ما كيطفش لينا. صافي حتى غادي نكمل الكميه ديالي. الخليط ديالي هو هذا، الكثافه ديالو كيف ما شفتوا معايا كتجي على هذا الشكل. من بعد غادي نوجد واحد القالب من 24 26.
اولا كان عندكم عالي من الجنة يمكن لكم تكتفيو غير ب 22. انا غنستعمل هذا القالب اللي القالب العجيب اللي كنت قدمت لكم فيه كيكه الليمون الحامض وكيكه كاوكاو يعني والشوكولاط اللي كتجي رائعه. غادي نصب فيه الخليط لان هذا المول هذا ما كندهنوش. يمكن لكم تستعملوا اي مول نتوما عندكم مثقوب تيكون عالي من الحواشي او اي مول دائري بغيتو. المهم الشكل ديال المول كيرجع لكم نتوما. دابا غادي ندخلها للفران، الفران اللي سخنته على 160 170 درجه المده ديال 55 ساعه، يعني كل واحد على حسب الفرن ديالو. نحاولوا اننا ما نحلوش عليه الفران من الاول حتى كدوز ديك 45 دقيقه. يمكن عاد باش كنا نفتحوا عليه. انا دازت تقريبا هنا واحد تقريبا ساعه. ها هي ما شاء الله الكيك ديالي تنفخ. وهو هذا صحتكم وراحتكم. انا قطعت لكم هذا الطرف هذا باش تشوفوا كيجي رائع خطير يعني، واسفنجي وكيدوب في الفم وفيه ديك المذاق المنعش. الليمون الحامض كنعرفوا كيعطي واحد الانتعاش للكيك. ما تنساوش اخواتي لي لايك دعموني باللايكات وقاسموا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم فائده وتشجعوني ونكبروا العائله ديالنا ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم.